Donc Lilia Lahmar, رئيسة جمعية تانية الفنون. Je suis aussi la fondatrice. أني وأربعة آخرين. Donc bien sûr تانيتا أختي ما برشا جمعيات بعد 2011 بعد 2011 ils ont été créés. Donc c'est une association اللي فيها معناتها تدخل في برشا مجالات فنية. Justement معناتها les membres نتاع تانيتار presque كلهم issus من les instituts artistiques beaux-arts موسيقى ولا حتى autodidacte bien sûr. Donc نشطنا بالباهي بعد 2011 on a mené plusieurs projets essentiellement في منطق تفاعلي مع le grand public. خدمنا برشا في الشارع. عملنا des actions زيدا aussi في الجهات. Voilà, FestiJeune هو يقعد ديما معناتها une suite les activités نتاعنا خاطر احنا généralement on ne fait pas l'artistique seulement pour l'artistique. Donc ديما عندنا cette approche sociale في les actions نتاعنا ولا les activités انه نأمنوا انه l'art est un instrument نتاع changement social نتاع تغيير اجتماعي. هذاك علاش نحبوا نمسوا ديما لي سيبل نتاع لي جون اللي يبدا مازال فيهم نقولوا احنا اسبوار انه يتغير فيهم حاجات والا السيبل نتاع الصغار اللي يبدا فيهم يعانيوا من الاكسكلوزيون سوسيال مثلا والا ديموني. العمر ما بين 6 حتى ل 16 سنه. فيستيجون هو اطفال ادوليسون ادو. دونك فيستيجون هو كما قلت في بروميير اديسيون نتاعو سي ان فيستيفال d'atelier de théâtre. ماهوش كما لي زوتر فيستيفال اللي مستانسين بهم. هذا سي ان فيستيفال اولا سي كاركتير سوسيو كولتوريل ونركزوا عليها بالكدا. سو سون دي اتوليي كون ا موني في 7 بلايص في سوسه وفي الريجون تاع الساحل. عندنا القروان وعندنا الجامعه مشاركين معانا مساكن اوسي اكودا وبرشا مناطق. الوغ الورشات ديجا تعملت هو 3 شهور قاعدين نعمل في الورشات. المؤطرين on a sélectionné نخبة من مؤطرين اللي عندهم حس بسيكولوجي وسوسيولوجي مع الكوتي ارتستيك. Très bien. علاش؟ على خاطر السيبل نتاعنا سي برينسيبالمون دي enfants اللي هما entre parenthèses ce sont des cas sociaux اللي هما que ce soit في des quartiers défavorisés ولا les situations نتاعهم entre parenthèses غير عادية. مش الكل مي نسبة مهمة من les enfants cibles ولا les jeunes cibles. Donc voilà, des ateliers ont été menés depuis 3 mois. باش يكون الفيستيفال هو اختتام الانشطه نتاع الورشات. دونك فيستيجون هو بارتي من البروغرام كبير. Tout d'abord هو il est soutenu par l'ambassade de France في إطار الحد من التطرف. Donc l'ambassade de France elle a soutenu le projet هذايا. والفيستيجون هو بارتي من بروجي كبير تابع لاكور دو كوبيراسيون بيلاتيرال بين تونس وبلجيكا اللي هو يتخدم جينيرالمون مع 3 سنين بين زوز وزارات. بدا من 2016 شوفها 2018 بشوفها بكرفان كبيره باش تجي من بلجيكا افيك دي ستركتور نتاع دي شابيتو دي كارافان دي كاميون باش نعملوا بور 4 mois une tournée على تونس كامله avec une programmation propre à chaque région معناتها و les artistes de la région. Donc في كل بلاصه نقعدوا 10 ايام. البروغرام يبدا 10 نتاع الصباح يوفى 5 6 نتاع العشيه. Donc pratiquement العروض نون ستوب جوست باش يبدا فيهم دي بوست صغار pour la délibération نتاع الجوري. Donc باش يكون عروض للمسرحيات اللي تخدمت في 3 شهور في لي زاتوليي. ساشون اللي الفيستيفال فيستيجون راهو تحدثوا اون تيماتيك معناتها اللي هي imaginons demain كيفاش نشوفوا غدوه في عينين الصغار هذوما. بالطبيعه الحاجه الباهيه اللي البروسيسوس دو كرياسيون يخرج من الصغار معناتها هذا كلش نسلك جوستومون سي سكي بلوز هذاك علاش زاد خدمنا على معناتها دي كاتيجوري بيان سبيسيفيك. وهذه معناتها مش باش نقول اون بروميير مي سي ان بون با باش نجموا نبدلوا حاجات. دونك عندنا 2 ateliers qui sont menés في SOS Akuda village SOS. عندنا atelier دونك SOS Akuda أشرف الصغير وغسيل البرهومي. عندنا اتوليي في السنتر كوريكسيونيل نتاع سيدي الهاني الإصلاحية يأطروا الفنان أيوب الجوادي. أيوب الجوادي متخصص أكثر في ما نسميه احنا تياتر دو لوبريمي ولا تياتر فوروم اللي هو
منطق اخر من المسرح المضطهدين دونك ديما يخدموا على كاتيجوري سوسيال تبدا فيها كيلكو بار معناتها اكسكلوزيون ولا مشكله ولا فوالا دونك سي ان تياتر سوسيال اللي اني مون افي باش يخرج ريزولتا مزيان برشا معاه دونك بور لو بروغرام دونك قلنا يبدا العشرة نتاع الصباح. Une autre cible هما الصغار نتاع لي سورميين نتاع مساكن زاده اللي هما سي اون بروميير بور ينشطوا في المسرح اما اول مره باش يتعرض الخدمه نتاعهم خدموا على التيماتيك هذيا ايماجيني سور سين الصغار اللي ما يتكلموش وكيفاش باش يوصلوا الميساج نتاعهم للبوبليك نتصور الريزولتا باش يكون مزيان كيلكو سوا الريزولتا مزيان ولا مش مزيان فهمت معناتها المهم يدخل الصغير فكل الفعل الابداعي يولي يخمم يولي اكتيف دونك العشرة نتاع الصباح بيان سور باش نعملوا التقديم ودو بيانفونو دونك باش نقدموا زاده كيف لي بارتنير ولا نحطوا البروجي في اطاره 10:30 يبدا اول سبيكتاكل نتاع جروب كمشه تاع شكري العياري قروين 11:30 فما جروب همنا مزيان الاسم تاعو دونك انكادري بار اشرف صغير فيلاج اس او اس نص نهار وربع سبيكتاكل جيم ايتوا جيم ايتوا كيستيون جروب امل تيزدروس ذي الجم انكادري بار شعبان بن رجب 13h فما بوز صغيرات ولي بارتيسيبون باش يفطروا فيها نرجعوا دونك 14h ساعتين سبيكتاكل نتاع سيدي الهاني مع ايوب جوادي ما 3 غير ربع سبيكتاكل نتاع دار ثقافه كودا مع صادق عمار الاربعه غير ربع سبيكتاكل تومورو جروب دو تياتر يونيفرسال هذا مع محمد العتيري لي سور موي 16h30 ل4:30 جروب تايتن غسان برهومي سبيكتاكل اسمه زابينغ دونك 5:30 ريميز دي بري خاطر بيان سور باش نكرموا احسن عمل والا باش نعطيو ان بري symbolique. Alors les partenaires نتاعنا sont multiples mais principalement ce sont des partenaires qui portent le projet نتاع الكرفان نوماد دي دو ريف اللي باش تعمل en 2018. عندنا معنا البروميير بارتنير من سوسه وي لاف سوس أكيد راكم سمعتوا بها elle est très active في السيتي سيفيل aussi notre partenaire artistique belge compagnie des nouveaux disparus c'est une compagnie d'artistes اللي نتعاملوا معاها عندنا مده زاده dans le cadre de la caravane mais au préalable كان فما برشا زاده des échanges نعملوا مسرحيات في تانيتار ونمشي نعرضوهم غادي وهما زاده ils sont en train d'encadrer et de nous soutenir sur ce projet. احنا اول حاجه نجموا نشجعوا بها باش نقولوا لهم اللاكسي اللي غراتوي ديجا معناتها ما اكثرش من الكيكه ومن بعد كي بيان سور مون انكوراج زاد لي بارون باش يجيبوا معناتها صغارهم السي باش يشوفوا صغار اخرين سور سين سي تري امبورطون ويتفاعلوا وان شاء الله باش يكون بروغرام ريش وباش يعجبهم لاندي سي ان جور فيريي دونك الناس الكل تنجم مش مشكل معناتها باش نقولوا لها قص ولا حاجه دونك عندهم لي كونديسيون كل متوفره.